تعالوا النهاردة بقى كده نعمل حاجة اسمها موسكا. موسكا دي أكلة يونانية مشهورة جدا وحلوة كمان ولذيذة. بتجمع بقى بين المسقعة المصرية بتاعتنا واللازانيا وميكس كده، يعني جميل جدا. شايفين ممكن كمان تعمليها بكل سهولة وطعمها خطير. شايفين شكلها حلوة جدا. عايز تستغني بقى عن البطاطس، اوكي. اول حاجة معايا هنا طبعا بتنجان رومي كبير، هبدأ كده اقطعه شرايح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا البتنجان بتاعك ده ممكن تشويه في الفرن، هتضيف عليه رشة زيت على رشة بابريكا ويتحط في الفرن مع رشة ملح، وهنسيبه ونقلبه قلبتين هيطلع معاكي مظبوط. عندي هنا 4-5 بطاطسيات، هجيبهم برضو اقطعهم شرايح بالشكل ده زي ما انتوا كده شايفين. وبعدين هجيب بقى طاسة عندي فيها زيت وهبدأ اقلي البطاطس بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه. لو حابة تشوي البطاطس برضو اشويها، مفيهاش اي مشكلة. شايفين طبعا. وكمان هقلي حبة البتنجان، انا فضلت ان انا اقليها، يعني انت لو عايز تشويها اشويها في الفرن. هجيب بقى هنا عندي بصلاية كبيرة على فصين من الثوم، هضيف عليهم نص كيلو لحمة مفرومة او ربع كيلو الموجودة عندك، وهقلبهم كويس جدا مع بعض وهعصجهم كده لغاية اما يستووا معايا. شايفين هتستوي بقى معايا، هتبقى بالشكل ده. هضيف عليها بقى الملح، بهارات بقى لحمة، معلقة كده من بهارات اللحمة، وهضيف عليهم جوز الطيب طبعا رشة صغيرة، وهضيف عليهم فلفل اسمر، وهضيف عليهم كمان كزبرة مطحونة، يعني حاجة صغننة كده، ربع معلقة صغيرة، وهقلبهم كده كويس جدا. وبعدين بقى هنزل عليهم بعصير طماطم او طماطم مبشورة، يعني تمام، ما يكونش فيها اي نسبة مية. انا بشرة هنا 5 طماطميات ونزلت عليهم كده وهقلبهم، وهسيبهم بقى يتسبكوا مع اللحمة بتاعتي لغاية ما يديني كده قوام حلو. شايفين انا بقلبها دلوقتي وهسيبها. اروح بقى اعمل البشاميل اللي احنا عايزينه. معايا هنا معلقتين كبار من الزبدة، عليهم معلقتين كبار من الدقيق، وهبدأ اقلبهم كده شوية لغاية بقى اما يتحمروا معايا كده، الدقيق ريحته تطلع وياخد لون حلو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنزل بقى بلتر حليب. طبعا لو ما عندكيش لتر حليب ممكن تضيفي شوربة، ممكن تضيفي كوباية حليب واحدة وتضيفي الباقي مية وتحطي مكعب مرق. شايفين هنبدأ بقى نقلب كده كويس عشان القوام يبقى معايا متجانس، ما يبقاش مكلكع ولا اي حاجة. هضيف بقى هنا كده على البشاميل بتاعي فلفل اسمر، وهضيف ملح، وهقلب بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه. وهضيف كمان مكعب مرقة دجاج. تمام. هجيب هنا بقى الصينية بتاعتي او البايركس اللي انا هدخله الفرن، هضيف من تحت كده في القاع، هنزل بقى بمعلقتين 3 من البشاميل، وابدأ افردهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين كده بالظبط اهو. وبعدين بقى هجيب شرايح البتنجان اللي احنا قليناها، طبعا لازم تصفيها كويس جدا عشان ميبقاش فيها اي زيوت خالص. وهبدأ بقى ارص اول راق كده من تحت، اول طبقة اللي هي البتنجان بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا الاكلة دي خطيرة جدا للناس كمان اللي بتحب البتنجان. يعني اكلة كده ميكس، معاكي بقى صوص بشاميل على جبن على ولحمة مفرومة، اكلة خطيرة يعني. شايفين بالشكل ده. هنرص بقى باقي طبقة البتنجان بتاعتي، وبعدين بقى هنزل فوقيها كمان بالطبقة التانية اللي هي معايا البطاطس، عشان انا هعمل كده رقات من البطاطس والبتنجان. شايفاه بالشكل ده. بعد كده بقى بعد ما حطيت البطاطس هنزل بنص كمية اللحمة المفرومة بتاعتي، وهفردها عليهم كده بالشكل ده. هفرد كده على الصينية بالظبط كده، يعني اظبطها اسويها كده وافردها بشكل كويس. وبعدين بقى اخلص كده، هبدأ بقى بعد ما حطيت اللحمة المفرومة هبدأ اضيف حبة صوص كده بشاميل في النص بينهم كده حبة صوص، وهضيف عليهم كمان حبة جبنة زي ما انت كده شايفة. هضيف بقى حبة جبنة بقى، اي نوع جبنة عندك، موتزاريلا، ميكس جبن، اي جبنة انت تفضليها. هرش كده حبة صغننين في النص كده. وبعدين هبدأ بقى ارص باقي الطبقات برضو زي ما عملنا كده في الاول. هبدأ اعمل في اخر حاجة، هجيب بقى هو البتنجان بتاعي وهرصه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. شايفين اهو،
حطيت برضو اول طبقة من فوق كده البتنجان، وبعدين هرص عليها البطاطس، رقيت برضو البطاطس اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعدين بقى هضيف اخر كمية بقى عندي من اللحمة المفرومة، وهوزعها كويس جدا كده على الطبقة اللي من فوق، شايفين اهو، عشان يبقى شكلها حلو. ارص بقى كمان كده الباقي كويس جدا. وبعدين بقى اجيب اخر حاجة بقى صوص البشاميل الباقي اللي عندي، وهنزل بيه كده على الطبقة اللي من فوق بكل الكمية الموجودة عندي، وهسويها بالشكل ده. وبعدين هرش بقى الجبن بتاعتي بالشكل اللي انتوا شايفينه اهو. عايزه اقول لكم الاكله دي كل اللي يجربها يكتب لي بقى في التعليقات ايه رايه فيها، وان شاء الله هتعجبكم. شايفين اهو، حطيت بقى كده، كنت مسخنه الفرن بتاعتي على الشوايه بس، طبعا كل حاجه مستويه، فمش هحتاج ان انا اشغل البوتاجاز بتاعي من فوق ومن تحت، لا هي الشوايه تكفي. بعد ما احط بقى الجبن بتاعتي كويس كده واغرقها بالجبنه، هدخلها بقى الفرن بتاعتي تحت الشوايه. شايفين اهو، اي كميه جبنه عندك، اي نوع جبنه انت حابه تحطيه حطيه عليها، هيبقى طعمها حلو. تمام. بعد كده بقى اهو ده شكلها، هرش بقى عليها رشه زعتر كده، وهدخلها الفرن على طول. هتطلع بقى معايا، هتطلع بالجمال والحلاوه دي والريحه بقى مقولكوش، يعني طعمها وشكلها خطير. شايفين؟ اتمنى بقى ان انتوا تجربوا الوصفه دي وتعجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه علشان يوصلكم كل جديد. باي باي.